تعرفوا ان البيتزا دي فيها 40 جرام بروتين وممكن تاكليها لوحدك كل يوم وتخسي. ما هي مش اي بيتزا عاديه، دي بيتزا تنحيف، الخليه جلوتين ودهون وسعراتها الحراريه مش عاليه ابدا، وده اللي يخليكي تقدري تاكليها لوحدك وتخسي. دي كمان سريعه التحضير من غير ولا عجن ولا تخمير. اوعدك مش هتقدري تاكلي اكتر من نصها وهتحسي بالامتلاء والشبع ولفترات طويله جدا. بجد يا جماعه خطيره وبتقفل الشهيه جدا. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها، انا هستخدم النهارده دقيق الحمص في الوصفه. في بدائل ليه كتيره جدا بجد، استنوا معايا وانا بشتغل معاكم في الوصفه هقول لكم كل البدائل المتاحه. اللي عايز يستفيد يكمل معايا الفيديو. دقيق الحمص اللي انا هستخدمه النهارده هو بتاع شركه سنبله الفرات. عملت بيه معاكم وصفات كتيره. عملنا كيكه الحمص كانت خطيره، كل اللي جربها ما صدقش قد ايه هي كيكه طالعه هشه واسفنجيه وكانها معموله اصلا بالدقيق الابيض. طعم الحمص فيها ما كانش باين تماما لاني استخدمت فانيليا بالبرتقال، غطت على اي طعم نوع دقيق اصلا ممكن تستخدميه. هسيب لكم اللينك بتاعها برده تحت في صندوق الوصف. ومعايا كمان نص كوبايه من الجبنه القريش. الجبنه القريش دي ملح خفيف جدا ومعصوره كويس جدا من الميه، وكمان بيضه وبيكنج باودر. طبق كده معايا هبدا انزل بالنص كوبايه الجبنه القريش وعليها البيضه. انا مش هحط ملح لان اي نوع جبنه حتى لو كانت ملح فيها خفيف بتبقى فيها نسبه من الملح، وانا مش عايزه البيتزا معايا تطلع ملحها يعني زايد قوي. هرش بس فلفل، عايز تحطي بقى زعتر او اي نكهه. وهبدا اضرب الحاجتين دول مع بعض بالهاند بلندر علشان عايزه القوام بتاعهم يبقى ناعم قوي. ممكن تحطيه في كبه. شايفين معايا كده القوام بقى كريمي ازاي؟ الجبنه ما بقاش فيها تكتلات تماما واختلطت حلو قوي مع البيضه. هو ده اللي انا عايزاه. دلوقتي هنزل عليهم بدقيق الحمص بمعالق الطعام العاديه. هنزل ب3 معالق كبيره من دقيق الحمص واشوف هحتاج تاني ولا ايه النظام. العجينه بتبقى لينه. بدائل لدقيق الحمص في الوصفه ينفع تستخدمي دقيق شوفان، دقيق شعير، دقيق حبه كامله، دقيق ذره. ينفع كمان دقيق جميع الاستعمالات الخالي جلوتين بتاع شركه سنبله الفرات، هو اللي انا جربته بجد خطير تحفه. وانا بقلب كده كمان هضيف بالمره البيكنج باودر معلقه صغيره واكمل تقليب. عايزه امزج كل حاجه في بعضها حلو قوي. العجينه دي بتبقى لينه، ما بتكونش عجينه متماسكه وناشفه. طيب هو انا حاسه ان العجينه ممكن تكون محتاجه حاجه كمان بسيطه من الدقيق. ضيف كمان معلقه كده. انا احتجت كمان معلقه اهو من دقيق الحمص. كل نوع دقيق بقى معاكم هتستخدموه هيختلف كميته عن النوع التاني. يعني انا هنا مثلا استخدمت 4 معالق كبيره من الدقيق. لو استخدمتي دقيق شوفان او حبه كامله او شعير يمكن تحتاجي ل3 معالق بس، لانها مليانه بالرده. انواع الدقيق دي كلها فيها رده، فكل نوع دقيق هتستخدميه في تشربه بقى للسوائل اللي موجوده في العجينه هيختلف. ودي معايا الصينيه اللي انا هستخدمها لتسويه البيتزا. حطيت فيها ورقه زبده، وده ورق الزبده بتاع الاير فراير البني ده. مؤخرا هو ده اللي انا بقيت بستخدمه لانه مش بيلزق الحاجه زي الابيض. بصراحه الابيض اللي في كل السوبر ماركت سيء للغايه يعني. ولو حد عارف نوع حلو ما بيلزقش الحاجه ياريت يقولي على اسمه في التعليقات. هدهن طبعا مسحه زيت بسيطه جدا. ودي معايا العجينه. ده بيكون قوام العجينه. شايفينها عامله ازاي؟ عجينه ما زالت فيها تلزيقه ولكن شكلت عجينه اهي. شايفينها؟ انا مش عايزاها بقى متماسكه بزياده. هو ده القوام اللي انا عايزاه. ما تكونش سايحه عن كده في ايديكي ولا تبقى برضو ناشفه ومتماسكه قوي علشان ما تاخديش نتيجه وحشه للبيتزا. طريقه التشكيل ان انا بحط في ايدي ميه مش زيت، وبجمع بيها العجينه. انزل بيها كده على ورقه الزبده بالشكل ده. يا رب يكون قوامها واضح قدامكم. ايا كان نوع الدقيق اللي هتستخدميه ايه حاولي توصلي لنفس قوام العجينه ده. تمام. هحط في ايدي بقى شويه ميه وابدا ان انا اضغط كده اوزع البيتزا بشكل حلو في الصينيه. والسمك بتاعها يرجع لكم، عايزينه رفيع خالص، عايزينه فيه شويه سمك براحتكم، بس يعني تخلي بالكم طبعا ان هي لسه البيكنج باودر هينفشها شويه في الفرن. هوزع بقى دلوقتي عليها صلصه البيتزا. انا بحب الصلصه تبقى كتير كده يبقى ليها طعم حلو قوي. دي صلصه طبعا بتاعت بيتزا انا عاملاها بنفسي في البيت، بس مش هحط دلوقتي بقى الجبنه والخضار وكده لغايه لما تستوي من تحت ويبقى جاهز بس عليها خطوه فتح الشوايه. كده البيتزا بتاعتي جاهزه بقى تدخل الفرن على درجه حراره 180 لغايه لما تستوي يا جماعه. بعد كده هطلعها نكمل مع بعض
التوبنج والحشوه اللي من فوق الوش اللي انتوا عايزينها. ده كده معايا بيكون شكل البيتزا بعد خلاص ما استوت. بجد قعدت حوالي 10 دقايق ما غابتش خالص. بصوا اول لما اخدت لون ذهبي من تحت كده طفيت على طول الفرن. ودلوقتي بقى نحط خطوه الجبن واي حشوه انت حباها. هوزع عليها جبنه وخضار، مش هحط حاجه تانية خالص. جبنه موتزاريلا اهي، وزعي عليها مثلا 3 معالق كبيره من الجبنه الموتزاريلا، ما تزوديش. طبعا شايفين المشهد الخرافي ده؟ دي بيتزا يا جماعه خاليه جلوتين، عاليه جدا بالبروتين، رهيبه. بالنسبه للسعرات الحراريه وكميه البروتين اللي موجوده في البيتزا كلها، السعرات هتوصل ل 400 سعر حراري، وكميه البروتين حوالي 40 جرام بروتين، نسبه عاليه جدا. طبعا انت ممكن تاكلي البيتزا كلها في وجبه غدا عادي جدا. 400 سعر حراري مش كتير على وجبه غدا، مشبعه وعاليه بالبروتين بالشكل ده. ولكن اوعدك مش هتقدري تاكلي اكتر من نص البيتزا، وهتحسي خلاص ان انتي قفلتي بجد، شبعتي جدا عن تجربه. وكالعاده انا مستنياكم تجربوا الوصفه باي نوع من انواع الدقيق الصحي اللي قلتها لكم مناسبه في الوصفه. جربوها وارجعوا قولوا لي رايكم بالتعليقات، متاكده انها هتعجبكم جدا. خلوني دلوقتي افكركم بمجموعه من الوصفات اللي عملتها بدقيق الحمص عندي في القناه. اول وصفه معايا وهي مفاجاه، نفس مكونات البيتزا دي عملتها معاكم قبل كده عيش، وكان طالع عيش بجد خطير، عامل زي الفطيره بالظبط، رهيب. شايفين الطراوه، شايفين الجمال. تاني وصفة معايا وهي بديل الخبز، استخدمت فيه دقيق الحمص وبمكونين 2 وبس، من غير بقى بيض ولا منتجات ألبان. طعمه خطير لاني استخدمت كمان فيه نكهة الكمون، كانت مدياله نكهة خطيرة. ممكن تاكليه كمقرمشات وممكن كبديل للخبز. واخر وصفة معايا وهي بسكوت اليانسون بدقيق الحمص، خطير ومقرمش وعالي البروتين، هو نفس بسكوت اليانسون بتاع الافران، بس عملته معاكم خالي جلوتين وبدقيق الحمص. وهسيب لكم لينك كل الوصفات دي تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.